السلام عليكم. ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. جايه لكم بقى بفيديو جديد، ويلا بقى كده نصلي على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام، ونبدأ الفيديو بتاعنا ونشوف كده هنعمل ايه مع بعض. النهاردة بقى كده يا حبايب قلبي، فتحت عيني كده لقيت النهاردة خامس يوم من ايام الشهر المبارك. بجد بجد مش قادرة اصدق ان النهاردة خامس يوم خالص. الايام بجد بتجري بسرعة جدا. ربنا يا رب يجعل ايامنا كلها هنا وسعادة ورضا من رب العالمين، اللهم امين. يلا بقى نشوف هنعمل الجمال والحلاوة دي ازاي. هنعمل بقى كده على الفطار النهاردة سمك سنجاري بطريقة جميلة جدا ان شاء الله هتعجبكم. اول حاجة بقى كده معانا السمك مغسول ومتنضف كويس جدا. طبعا استخدمي نوع السمك اللي انت تحبيه. انا هنا هعمل سمك بوري وسمك شبار، هنعمله بقى بطريقة جميلة جدا. معانا بقى كده بصل مقطعاه الجوليان بالشكل ده كده، وطماطم مقطعاه لمكعبات صغيرة، وفلفل مقطعينه لشرايح، وجزر مبشور، وكزبرة بقى خضراء مقطعينها بقى بالشكل ده كده. ومعانا بقى البهارات اللي احنا هنستخدمها كمون وكزبرة وملح فقط لا غير. مش هنستخدم اكتر من كده علشان السمك معانا يبقى طعمه كده جميل. وطبعا السمك روحه في الكمون والثوم. ومعانا بقى الدقة الجميلة اللي احنا متعودين نعملها مع بعض على طول. الدقة دي بقى مكوناتها فلفل اخضر واحمر، او ممكن فلفل احمر بس زي ما تحب، وتوم وكمون وكزبرة وملح وليمون وخل. وبنضرب المكونات دي كويس مع بعضها وبيطلع معانا احلى واجمل دقة متعددة الاستخدامات، دقة الانقاذ. هنجيب بقى كده، هسيب لكم ان شاء الله اللينك بتاع الدقة في صندوق الوصف عشان لو حابين ترجعوا لها في اي وقت تكون موجودة. بجد جميلة جدا. زي ما انتوا شايفين بقى كده جبت السمك بقى وبدأت ان انا اتبله كويس جدا بالتتبيلة دي بالشكل ده كده. نمسك بقى سمكة سمكة كده ونتبلها بقى في كل مكان بالشكل ده، ونحط عند الراس ونتبلها كويس جدا. حابة بقى كده افكركم، لو وصلتوا معايا لحد هنا في الفيديو ما تنسوش تضغطوا لي لايكات كتير جدا على الفيديو ده، وتسلم ايديك يا ست الكل. ولو عجبكم بقى الفيديو ما تنسوش بقى تقولوا لي رأيكم ايه في الكومنتات، وشكرا جدا ليكم على كومنتاتكم الجميلة اللي بجد بتسعدني دايما. ربنا يجعله في ميزان حسناتكم يا رب. بعد بقى ما تبلنا السمك كويس جدا هنيجي بقى للخطوة اللي بعد كده، وهي بقى ايه؟ الصينية اللي احنا هنجهز فيها السمك وهندخله الفرن فيها. هنجيب بقى كده ورق فويل او ورق قصدير، وهنبدأ بقى نعمله على شكل طبق بالشكل ده كده او على حجم السمكة، ونبدأ بقى ندهنه بالزيت، وبعد كده نحط فيه السمكة القمر بتاعتنا بالشكل ده كده. عملنا بقى الكمية كلها بالشكل ده. سهلة جدا يا جماعة والله وما بتاخد وقت. جربوها بقى كده، انضف من اللي بنشتريها جاهزة من بره في البيت. جميلة جدا وطعمها كان خطير بجد. بجد بجد السمك السنجاري مفيش اسهل من طريقته، وسهلة وبسيطة جدا ومش بتاخد اي وقت. هنيجي بقى للخطوة اللي بعد كده، وهي ان احنا هنجيب بقى طاسة كده على النار ونحط فيها زيت، ونضيف بقى بعد كده البصل ونديله بقى تقليبة كده دقيقتين، وننزل بقى بالفلفل والطماطم والجزر المبشور ونقلب بقى كويس جدا. انا هنا لو انتوا بقى حابين يبقى فيه كده قرشة، سنة قرشة كده في التتبيلة بتاعتكم، هننزل بالمكونات كلها مرة واحدة وتقلبتين كده لمدة دقيقتين، وبعد كده نضيف التتبيلة الحلوة دي على السمك. هنا انا عاوزة ادبلها سنة علشان تبقى مش مقرمشة قوي، يعني مش حابة انها يكون فيها قرمشة قوي. هنبدأ بقى كده ننزل بالكمون والكزبرة. وهنا بقى انا ما ضفتش الملح اللي كان معايا في الطبق كله، يعني ضفت حاجة بسيطة من الملح، وحبيت بقى كده اديها رشة من الفلفل الاسود. وهنقلب بقى كويس جدا بالشكل ده كده. واول بقى ما التتبيلة الجميلة دي او الخضار الجميل اللي احنا جهزناه ده بقى كده يدبل، هتبقى كده جاهزة معانا. بعد كده بقى هنجيب بقى السمك بتاعنا كده ونضيف اخر حاجة بقى كده على التتبيلة اللي احنا عملناها في الطاسة دي. هنضيف بقى الكزبرة عشان تفضل محتفظة كده بريحتها وجمالها كده. هنضيفها اخر حاجة ونقلبها كويس بقى كده مع باقي المكونات. وكده بقى الخلطة اللي احنا هنحشي بيها السمك جاهزة. هنجيب بقى السمك بتاعنا ونبدأ بقى نضيف كده على كل سمكة الخلطة بتاعتها بالشكل ده كده. الله بقى على الريحة والجمال، وطعمها بجد كان خطير جدا. يعني بجد بجد لما تجربوها ان شاء الله هتعجب. بناخد بقى من الخلطة القمر اللي احنا عملناها كده ونتبل السمكة كويس بالشكل ده. هنعمل بقى جنبها بقى كده طبق سلطة حلو كده، وفيه بقى جرجير هغسله بقى واظبطه كده. وهجيب بصلة بقى كده واعملها شرايح واضيف عليها كمون وملح وليمون وخل،
واسيبها بقى شوية كده بيكون طعمها جميل جدا. وهعمل بقى رز ابيض، طبعا ممكن نعمل رز صيادية او رز حباية وحباية زي ما تحبوا، طبعا تبع رغبتك بقى. وطلعت بقى كده كيس فراولة كده من اللي احنا مخزنينها، هعمله عصير، هضيف عليه بس شوية مية كده وبقى جاهز معانا. يلا بقى ندخل الصواني دي الفرن ونشوف بعد ما تطلع هيكون شكلها ايه. بعد بقى ما دخلنا صينية السمك القمر دي الفرن، اخدت نص ساعة بالظبط، ما اخدتش اي وقت خالص. شغلنا بقى عليها الشواية بقى كده، اخدت الوش القمر ده، وزيناها بقى كده بشرايح الليمون، بجد طعمها جميل جدا وريحتها بقى كانت خطيرة بجد. شايفاكي بقى يلي لسه ما ضغطتليش اللايك، انا كده بقى زعلانه منك. ما تنسيش بقى تضغطيلي اللايك وانت بتتفرجي على الفيديو. لو وصلت برضو لحد هنا وعجبك الفيديو، ما تنسيش تضغطيلي لايك على الفيديو وتقولي لي رايك ايه في الكومنتات. وبشكركم جدا جدا من كل قلبي على كومنتاتكم الجميله اللي بجد بتسعدني. شكرا لكم بجد. يلا بقى كده، كان خلاص الاذان خلاص بيأذن، وجهزنا بقى الفطار بتاعنا بالشكل ده كده. شايفين بقى جمال السمك. وده الجرجير بقى غسلته ونضفته كويس، وعملت بقى طبق سلطة حلو كده، خيار على جزر على طماطم، وقطعت كمان عليها جرجير، وبجد بقى طبق سلطة كده على مزاجكم. وده بقى الرز كده، عملت رز ابيض. وده بقى السمك البوري بالشكل ده كده. وعملت بقى عصير فراولة. وده البصل بقى اللي انا قلتلكوا على طريقته في الفيديو. وبقى بجد كده احلى فطار. ربنا يتقبل منا يا رب صيامنا وقيامنا وصالح الاعمال يا رب، صوما مقبولا وافطارا شهيا. وبكده بقى نكون وصلنا لاخر الفيديو بتاعنا يا حلوين. ما تنسوش بقى لو عجبكم الفيديو تضغطوا لي لايكات كتير على الفيديو ده. ولو انت جديدة في قناتي واول مرة بتشوفيني، ما تنسيش تشتركي في القناة وتفعلي زر الجرس على كلمة الكل علشان يوصلك مني اشعار بكل فيديو جديد. هتلاقوا تحت الفيديو بالظبط كده كلمة اشتراك بالاحمر، اضغطوا عليها هيظهر لكم علامة جرس، اضغطوا على علامة الجرس اللي هتظهر دي، واختاروا كلمة الكل علشان بقى عيلتنا تكبر بيكم. ومنوريني ومشرفيني ووجودكم على راسي من فوق، وعلشان كمان عيلتنا تكبر بيكم. ودمتم يا رب في رعاية الله، وربنا يحسن ما بين ايديكم جميعا يا رب.